ظهر مناضلو ومناضلة الفيدرالية الديمقراطية للشغل يومه الأحد في مسيرة حاشدة بالرباط، رافضين ما سموه في شعاراتهم بالاتفاق المجاني والانهزامي. تأسست الفيدرالية الديمقراطية للشغل بتاريخ 4 و5 و6 من أبريل سنة 2003، تاريخ المؤتمر التأسيسي الذي ضم 18 نقابة وطنية تنتمي لقطاعات مختلفة من قطاعات الوظيفة والمؤسسات العمومية، و20 اتحاد محلي، ومن ضمن تنظيماتها مقاولات محلية من القطاع الخاص. هذه التنظيمات والنقابات الوطنية التي تم طرد عدد منها أو اضطرت إلى الانسحاب من الكونفدرالية الديمقراطية للشغل بعدما يئست من مطالبة قيادة هذه المركزية باحترام الديمقراطية الداخلية في انتخاب الأجهزة، واحترام استقلالية التنظيمات النقابية القطاعية في تدبير أمور القطاع، وعدم توظيف النضال النقابي لأهداف لا علاقة لها بمصالح المأجورين. القانون الأساسي للفيدرالية الديمقراطية للشغل تم التنصيص فيه على عدد من الإجراءات التي تسير في سياق الحداثة والديمقراطية، ومنها تحديد ولاية الكاتب العام في دورتين فقط، خلافاً لما تعرفه التنظيمات النقابية في المغرب حالياً. عدم التدخل في الحياة الداخلية للتنظيمات النقابية القطاعية في اختيار مسؤوليها أو ممثليها في الهياكل المركزية بكل حرية. لقد ساهمت الجهود التي بذلتها الفيدرالية الديمقراطية للشغل في تحقيق نتائج هامة لعدة قطاعات وفي عدد من الملفات، ومنها دفع الحكومة إلى مراجعة الاتفاق الذي تم توقيعه في أبريل 2003 مع بعض النقابات من خلال التوقيع على اتفاق جديد في يناير 2004 تم فيه رفع الحيف على فئات من الموظفين وإقرار ترقية استثنائية لحوالي 54 ألف موظف. إبرام اتفاق بين وزارة العدل والنقابة الديمقراطية للعدل حول عدد من المطالب على رأسها احترام ممارسة العمل النقابي، كما حققت النقابة الوطنية للصحة العمومية مع شركائها اتفاقا مع الحكومة في مارس 2006 حول الترقية الداخلية لموظفي القطاع. كذلك الهزيل والذي لا يلبي الحد الأدنى لمطالبها، خاصة في الشق المادي واللي ما كيساويش تجزئة الاقتطاعات اللي تمت لصالح الصندوق المغربي للتقاعد، وأيضا الإغفال الكبير للقطاع الخاص باستثناء 10% ولا على دفعتين. لذلك فاحنا اليوم كنحتجوا على ضد هذه الأوضاع بصفة عامة. الفيدرالية الديمقراطية للشغل، ووعيا منها لإنصاف فئة متقاعدي بريد المغرب ولو اعتبارية، ففيهم آباؤنا وأمهاتنا وأجدادنا، هي مناسبة لمد جسور التواصل بين فئة المتقاعدين وتدارس مشاكلهم كشريحة من مستخدمي هذه المؤسسة، والتي قدمت خدمات جليلة لبناء مؤسسة بريد المغرب. هنيئا لكم إذ عدتم إلى ذويكم وإلى أنفسكم سالمين، ونتمنى من الله أن يمد في أعماركم